السلام عليكم، شلونكم جميعا؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم راح نعمل معاكم وصفة الفلافل بأسهل طريقة ان شاء الله، وراح تكون حيل طيبة. هون اول شي راح نعرفكم على المواد. هون عندنا كمية من الحمص، كيلو حمص. هون احنا غاسلينه ونقعناه مدة 24 ساعة ننقعه حتى يصير بالشكل هذا. عندنا هون كمية من الثوم، عندنا هون كمية من البقدونس. هون التوابل عندنا معلقة من الملح، معلقة كمون، 3 معالق من الكزبرة. هون عندنا بصلة مقطعة نتيجة. هون راح نحط كمية نحط أول شي نص الكمية. هون طحناه صار بهالشكل هذا. نعم معانا راح نطحنه مرة ثانية مع الخضرة عشان يصير أنعم. هون راح نرجع الكمية، نحط نصها عشان نطحن معاها الخضرة والتوابل. بالشكل. هون عندنا تكفي الكمية. نحط معاها قسم من البصل ومن الثوم. وهون راح نحط بقدونس مقطعة بهالشكل هذا. راح نطحنها. هون عندنا طحناه مع الخضرة بالشكل هذا، صار قوامه واللون حلو. شوفوا لونه. هاي شوفوا لونه شلون صار. طحنا اول قسم وراح نطحن الباقي بنفس الطريقة وبعدين نرجع لكم. هاي عندنا هون خلصنا طحنا كل الكمية. شوف شلون صارت، لونها حلو، صارت بهاللون هذا، يعني فلافل منزلية وكل لونها بهالشكل هذا مع الخضرة. هون راح نحط عليها توابل، الكزبرة والملح والكمون، نخلطهم مع بعض. نخلطهم بشكل جيد. هون عندنا وصلنا لمرحلة انه نقلي الفلافل. هون راح نضيف عليها المكون السري اللي راح يخليها تنفش معانا. هون عندنا معلقة من الكربونات الصوديوم، معلقة صغيرة يعني مو تبع الاكل، هاي الاصغر راح نحطها معاها. هاي قبل ما نقلي نحطها، نحركهم مع بعض بهالشكل هذا. هذا هو سر المطاعم. راح نبلش قلي. هون عندنا قالب نحط به الفلافل بهالشكل. نحط كمية ونحاول انه نساويها. من كل الاطراف ونعمل لها ثقب. هون عندنا زيت، ننزلها بالزيت مباشرة. هون راح نعمل واحدة ثانية. ننزلها بالزيت.
عشان الصوص يلزمنا نص كوب من اللبن، الثاني من الطحينة. هون عندنا ملح وكمون معلقة بمعلقة. هون عندنا عشان الصوص يلزمنا نص كوب من اللبن. هون أول شي راح نبلش نحط الملح والكمون، نحركهم شوي مع بعض مع اللبن. هون راح نحط الثوم، نحط معلقتين، يعني تقديرية معلقتين من الطحينة. راح نضيف معلقة من الليمون، نحركهم كلهم مع بعض بالشكل هذا. هذا الصوص يعني يقدم مع الفلافل، يعطي نكهة طيبة. هاي صارت عندنا جاهزة الفلافل، هون قليناها أخذت لون حلو. إن شاء الله تعجبكم وتجربونها، وألف صحة وعافية عليكم. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. والسلام عليكم.